مشاهدينا الكرام داخل الوطن وخارج الوطن والعالم العربي، عيد مبارك سعيد، كل عام وانتم بألف خير. ان شاء الله اليوم معنا طريقة تفصيل الخروف، ومعنا الشيف ابو سلطان السوري ان شاء الله، الشيف تبع الملحمة بأفخم مطاعم الامارات. راح يوريكم ان شاء الله الطريقة تبع التفصيل تبع الخروف. معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم الشيف أبو سلطان من الإمارات. ان شاء الله بيوريكم طريقة سهلة بزاف، وتبقوا معنا الطريقة ان شاء الله. كما كتشوفوا ابو سلطان يعني ما شاء الله فنان. هي كيف بنشيله من هون ومن هون، بعدين بنقص الرقبة هيك ما بتعذبنا. بنجيب كما كتشوفوا ابو سلطان.